السفرة ديال اليوم غادي تكون مدينة الشمال، وراها باينة من البداية. من بعد فاش وصلت للوطيل هنايا كنت فرحانة بزاف، حيت اول حاجة طليت عليها من الشرجم ديال l'hôtel وال vue ديالو كانت كطل نيشان على البلاصة ديال l'entraînement اللي هي هذه. وهنايا درت الافتتاحيه ديالي في مدينة طنجه، اول حاجة بهذا ال cardio، ومن بعد غادي نلقى la piscine اللي en face مع البلاصة ديال l'entraînement، غادي نجي باش نتلاح فيه نيشان باش نبرد في هذه الحرارة اللي ولات هاد الايامات، ولكن الماء كان بارد بزاف. وهنا كنحاول نشجع ايتيكن باش ينوض يدخل الماء، ولكن هو كيف ديما كيخليني انا نتلاح في اي ماء بارد، ولكن هو كيبقى يتفرج من بعيد. هنايا خرجنا باش نفطروا، وانا كنلعب قبل ما نوجد الطابله باش الشاف ديالنا يطيب. بطبيعة الحال كيغوت حدايا. صراحة السفر بلا المعدات ما سافر ما والو. الا سافرتي اهم حاجة هي تاخذ السلعة ديالك كاملة في الطوموبيل. بطبيعة الحال الا كنتي غادي في الطوموبيل، الطابله ديالك، كراسة ديالك، مقلة، طبسيل، العطريه، ملحة، بزار، واهم حاجة هي ديك البوطه الصغيرة اللي الزيت دابا. وهذا غادي يكون هو الفطور الاول لينا في مدينة طنجه، واللي غيكون بالايد ديال الشيف ديالنا كيف ديما، اللي غيصايب واحد اومليت حسن بزاف من الماكلة ديال الاوتيل. شعلتي بوطه ديالك؟ شعلتي بوطه ديالك؟ الصحة والراحة الشيف. نشرب بعد هاد الكويس ساعتين عاد نشوف فين نمشي من بعد. ودابا غادي نخليكم تضربوا دويره في l'hôtel من تحت ال réception الفوق ال chambre. وغنقول لكم بلي هاد l'hôtel انا غنخلي لكم السمية ديالو، ولكن ال réservation ديالو راها كتكون في Booking. وهذا هو ال chambre. الصراحة ال chambre ديال l'hôtel صغير بزاف، ولكن راه اصلا ما كيخليوكش تطلع تشوف ال chambre قبل ما تكون داير réservation ديالك في Booking ومخلص ومسالي. الحمام ديالو انا ال douche، canapé باش الا غضبتي تنعس فيه. شارجه شرف. هذه هي اكثر حاجة عجبتني في l'hôtel، هو ان البلاصة ديال l'entraînement قريبه بزاف les piscines، يعني كتريني كتسخن مزيان وكتهبط للماء. هذه اكثر حاجة عجبتني فيه. وهاد البلاصة حتى هي راها كاينه en face مع l'hôtel، دايرة على شكل ديال الغابه. كاينين الناس بزاف كيجيو هنا كيديروا pique-nique. جينا باش نتغداو، بديت كنوجد السلعة ديالي ونحط كل شيء باش نوجدوا واحد ال salade ونوجدوا واحد شوية ديال الشوا. صافي الشوا ديالنا وجد، وايتي كنمشي نقلب على الخبز اللي لقاه بزز هنايا في طنجه. هاد البلاصة اللي حنا فيها تقريبا فيها غير les hôtels، فيها غابه وفيها بلايص ديال ال touristes، يعني باش تلقى واحد المحل صعيب بزاف. وهذه هي المدينة القديمة ديال طنجه، غنوريكم شوية منها ومن بعد غادي نمشي نقلب على الزربيه. كاين زربيه بزاف هنا. انا نشوف. وها هي الزربيه، هنا لقيت محلات ديال الزرابي، وبطبيعة الحال غادي نشري وحده عاد غادي نمشي. على حسابي ماشي مشكل، انا ناخذ ونجيب لهنا بدل. ما كاين مشكل. ماشي مشكل. ما كاينش ديك المخدات. لا مخدات لا والو. والثلاث ايام اللي بقات الاخرى بقينا كل نهار كنفيقو كنمشيو لشي بحر، كاين بزاف ديال البحوره. كان الصيد صعيب باش انك تجيب الصناره ديالك وتصيد الحوت هنايا، الصراحة صعيب حيت كاين العجاج بزاف ما كيكونش الحوت. اذا السيمانة كاملة ما صيدنا حتى شي حوته، غير كندورو كنجيو. صح دايرة. حلفت؟ لا ويلي لا عادي، انا غمضت عيني وخليت التليفون. لا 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 لا. ياك كتسمعوا بطنجيه العالية، ايوا راها عالية ديال بصح. شوفوا ليا الديور فين كاينين فوق الجبل. ماما شوفي الهبطه كي دايرة اللي انت كتقولي لينا اناسي اناسي اناسي، هنا ما كاينش ال frein، الراس ديال الجبل. ودابا جينا للمقهى ديال الحافة اللي كلشي عارفه بطبيعة الحال وكلشي كيعرفها. النصيحة ديالي لكم هي مقهى الحافة راه كتكون عامرة بزاف، شوفوا شحال ديال الناس كيتسناو النوبة، ما كتلقاش بلاصتك فين تجلس. ولكن ال vue ديالها غزاله. انا هنايا كنفكر الا نقصت من هنا واش غادي نوصل لاسبانيا دغيا، كتبان لي قريبه بزاف. وهنا غادي نقول لكم بسلامه، وغادي يكون مقهى الحافة هو اخر حاجة عندي في هذا الفيديو. وقبل ما نمشي غادي نقول لكم ما تنساوش ديروا اشتراك في القناة وديروا j'aime وتفعلوا الجرس باش يبقاو يطلعوا لكم les vidéos، حيت باقيين بزاف ديال المدن غادي نصورهم لكم، وباقي بزاف تاع البلايص بغيت نصورهم بالطريقة ديالي. معكم نورا وايتيكين، خليتكم على خير ونتلاقاو في فيديو الماجي ان شاء الله.